السي وليد الركراكي كيلونسي لنا لائحة المنتخب الوطني المغربي اللي غادا تشارك في كاس افريقيا في بلادنا. واخا، ولكن كاين واحد التساؤل، واحد نقطة استفهام بالنسبة لي انايا، شنو المميزات اللي كيمتلكهم الياس بن صغير وما كيمتلكهمش عثمان معمه؟ عثمان معمه اللي قاد ودار مباريات كبيرة في كاس العالم اللي قل من 20 سنة، والان هو كيلعب مع الفريق ديالو كاساسي وكيتوج بافضل لاعب في المباراة، وما نشوفوش وما نعطيوش فرصة يلعب في كاس افريقيا واللي هي تقام في المغرب. عثمان معمه من النوعية ديال اللاعبين اللي تعطيه غير الحافز وتعطيه غير الجمهور، حيت لاعب راه يلعب في المغرب ما يلعب في ملاعب اوروبية، ماشي كتقول لي غادي نديه لافريقيا. اللاعب هذا خاصو غير تحفيز الجمهور، وتشوف اللاعب كينفجر بواحد الشكل خرافي اللي هو عثمان معمه. كنت كنتمنى نشوفو في لائحة وليد الركراكي، وحسره كبيرة بالنسبة لي انايا ما شفتش عثمان معمه داخل تشكيله وليد الركراكي للاسف. هذا ما كان.